السلام عليكم الاخوان. كيف ما شفنا في الدرس الاول اللي عنده علاقه بالتشوير الطرقي، ناقشنا الاشارات، الانواع ديالهم والاشكال ديالهم، اشارات الخطا، اشارات المنع، اشارات الاجبار، اشارات الارشاد، وشفنا الاشكال ديالهم. احنا دابا اليوم غادي نناقشوا على اشارات الخطر، هما الاولين غنشوفوا اشنو هما الاشارات اللي تيكونوا قدامنا وشنو كيدلوا. غنبداو بهذه الاشاره اللي قدامنا اللي كتعلم على وجود منعرج. هنا خصنا نعودوا نفرقوا ما بين منعرج على اليمين ومنعرج على اليسار، ونفرقوا ما بين عده منعرجات. الاول كيبدا على اليسار او الاول كيبدا على اليمين. هنا غنشوفوا هذه العلامه اللي قدامنا كتدل على منعرج على اليمين. دائما الخطر تيكون على بعد 150 متر. هنا غنقراو البلاكه منعرج على اليمين على بعد 150 متر. غنشوفوا البلاكه الثانيه هنا منعرج على اليسار على بعد 150 متر. الفرق ما بين دائما الا بغا نعرف اليمين مع اليسار دائما كندور راسي على كتفي ونتبع الاتجاه ديال المنعرج. كاين حاله اللي غادي نسيبوا عده منعرجات بحال هنا، غنجيو نشوفوا البلاكه قدامنا كتحدد لنا منعرجات متتابعه. الاول على اليمين، يعني هنا الاول على اليمين، حنا كنشوفوا المنعرج البديل ديالو من هنايا وتيدور على اليمين. هي الاول عادي يمكن يقدر يكون الثاني على اليسار او يقدر يعاود الثاني على اليمين. تنشوفوا البلاكه الاخرى ثاني اللي غتبان لنا قدامنا هنايا منعرجات متتابعه. الاول على اليسار، يعني الفرق ما بين منعرج ومنعرجات. في الامتحان تيجيك واحد السؤال اللي تيكون بسيط كيبين لك هاد البلاكه قدامك ها هي كنشوفوا فيها تتعلم على وجود منعرج على اليمين، وكيجيك السؤال تيقول لك هاد العلامه واش كتعلم على عده منعرجات. يعني هنا خصني نقول لي لا، راه غير منعرج واحد. صافي، هنا هذا هو الاختلاف اللي كاين. غنمشيو نشوفوا الحاله الثانيه ديال الخطا اللي كاين قدامنا منحدر. هذا منحدر. دائما في المنحدر خصك تعرف بان يقدر يكون كينخفض ب 6% او ب 10%. تتشوف على حساب اشنو كاتبين لك في الاشاره. دائما المنحدر نقص من السرعه ونشد اليمين ديالي ونخفض مستويات السرعه بالتدريج، والفرامل نستعملها نضغط عليها مرات كثيره متواليه ماشي باستمرار. فهمت؟ دائما نضغط على الفرامل بالتناوب او مرات كثيره متواليه. غنمشيو نشوفوا ثاني اشاره هنا اللي كتعطينا عقبه. يعني كاين عندنا الطلعه، في الطلعه تيكون من حقك تزيد في السرعه تعمر الموتور مزيان، ولكن ملي يبدا يفشل لك الموتور تبدا تكراطي في الفيتاس. وخاصك تعرف هاد الاماكن الخطر دائما ممنوع فيها الوقوف والتوقف، وممنوع فيها التجاوز. يعني هنا شنو فين قدامك عقبه، يقدر يقول لك يمكن لي نوقف مباشره بالعقبه. نعم لا، خصني نقول ليه لا، خصني نبعد على مكان الخطر واحد المسافه ديال 50 متر او لا قبل من هذاك الخطر ب 50 متر. صافي، غنمشيو نشوفوا الحاله اللي عندنا. الطريق تتكون تتعمر بالماء، تتكون تتشد الماء ملي تتنزل الامطار ولا تكون الثلج طايح ولا شي حاجه تتبقى هي شاده الماء. تنعلموك بهذه الاشاره اللي كتقول لك الطريق تتعمر بالماء. انت كتشوف الماء كيفاش دايره البلاكه ديالو. كاين البلاكه اللي كتعلمك بان كاين تطاير الحصى او المزران. هنا تتكون الطريق جديده، تنعلموك بان كاين تطاير الحصى، الطريق تتلوح المزرعه، تتبقى تلوح المزرعه واحد المده. هنا في هذه الحاله غادي نمشيو نشوفوا ثاني الاشاره اللي قدامنا هي فين هي كتعلم على ان الطريق ضيقه من جوج جويد. دائما نقص من السرعه ونطبق القاعده مع الاتجاه المعاكس. اذا كان هو اللي سابق نخليه يدوز، عاد ندوز انا. كنت انا اللي سابق غنقص من السرعه وندوز. في حالة إذا كانت عندي الطريق ضيقة من اليمين، بحال الصورة اللي أمامنا دابا كنشوفوا الطريق مالها ضيقة من جهة اليمين، يعني في هذه الحالة غادي نقص من السرعة ونسمح الاتجاه المعاكس. كانت بلاكة أخرى الطريق تقول لنا الطريق ضيقة من جهة اليسار، غنقص من السرعة وندوز أنا الأول. إلا جاتنا البلاكة اللي تقول لنا الطريق ضيقة على مسافة محدودة، غنعرف بأن اللي سبق يدوز، غنقص من السرعة واللي سبق يدوز. صافي، هنا تنمشيو نشوفوا هاد العلامه الثانيه اللي قدامنا غتبان لنا اللي كتعلم على وجود الاشارات الضوئيه في ملتقى الطرق. يعني خصني نعرف بان ملتقى الطرق قدامنا غادي نسيبوا الاشاره الضوئيه. هنا غادي نطرقوا ليه في موضوع اخر، ولكن غنعطيو عليه القاعده ديالو مزروبه ماشي مشكل. ضوء الخضر ديما نقص من السرعه وندوز، ضوء الصفر دائما استعاده الوقوف، ضوء الاحمر الوقوف اجباري. ولكن الا كان عندك الضوء الصفر اللي تيكون رفاه في ملتقى الطرق خاصك تعرف بان غادي
قسم السرعه وطبق حق الاسبقيه مع مولين ليمن. تنمشيو نشوفو ثاني بلاكه اخرى اللي غتجينا اللي تتقول لنا رصيف ميناء او ضفه او ممر غادي للحافه. هذه دابا تتعلمك بين الطريق غادي للواد او ممر غادي لشي حافه. صافي تنمشيو نشوفو ثاني بلاكه هنايا اللي تتقول لنا الطريق يا حدبات. كاين فرق ما بين حدبات ومخفض السير، هادو جوج اشارات. غنشوفو ثاني مخفض السير، ها هي البلاكه ديال مخفض السير. دابا هنا كاين فرق ما بين الحدبات وما بين مخفض السير، كل واحد والبلاكه ديالو. هنا غنعاودوهم، هذه بلاكه كتدل على حدبات، هذه بلاكه كتدل على مخفض السرعه. عطيكم كاين بلاكات تعطينا ثاني غنصيبوها قدامنا على شكل خطر اللي كتقول لنا الطريق تتزرق. الزرق له اسباب، تقدر تكون الطريق اللي كيتزرق بحال يكون يقدر نتيجه جليد، يقدر يكون نتيجه امطار. هنا تنعطيوك بان البلاكات تتعلمك بان الطريق تتزرق نتيجه الطريق بحال كتزرق. صافي هنا غنمشيو نشوفوا اشاره اللي كتقول لك خروج الحيوانات. الحيوانات كتعرف بان كاين اليفه وكاين متوحشه، بحال هاد البلاكه كتدل على خروج الحيوانات الاليفه. كاين البلاكه اللي غتدل على خروج الحيوانات متوحشه، هي اللي غتبان لنا قدامنا. غنعاودوهم، هاد البلاكه علاش كتدل خروج الحيوانات اليفه، هذه علاش كتدل خروج الحيوانات المتوحشه. دائما نقص من السرعه ونشد اليمين ديالي. الا كان الخطر غادي يتحرك قدامي يقدر يخرج ليا من اليمين، يقدر يخرج ليا من اليسار. نمشيو نشوفو ثاني هنا البلاكه كتحدد لنا خطر جوي. انا نقرب واحد المنطقه فيها مطار او لا فيها منطقه ديال الطيران، هنا خصني نعرف بان غادي نقص من السرعه. صافي هنا في هذه الحاله كاين عندنا بلاكه تشير لوجود الرياح. هنا تنعرف بان هذا الرمز كيشير لوجود الريح. يقدر يجينا سؤال يقول واش الريح ديما تيجي من اليمين؟ نعم لا، تنقول لي لا، الريح يقدر يجي من اليمين يقدر يجي من اليسار. صافي هنا غنمشيو نشوفو البلاكه اللي كتعطينا الاستثناء الوحيد اللي تيقول لنا كاين السير في الاتجاهين. يعني هنا غيولي فورا ماشي على بعد 150 متر. دائما اي مثلث تيكون خارج المدينه على بعد 150 متر، الا الاستثناء الوحيد اللي هو هذا اللي تيقول لنا السير في الاتجاهين. كاين عندنا البلاكه اللي غنصيبو قدامنا ثاني هنا كتحدد لنا مرسوم فيها علامه تعجب، يعني هنا تنقولوا اخطار اخرى، اي حاجه توقع تخرج لك. هنا غنشوف البلاكه قدامي نقول له وديك اخطار اخرى، اخطار اخرى، اي حاجه تقدر تخرج لك. صافي مفهوم؟ يقدر يكونوا يديروا تحت منها اشارات تكمينيه يحددوا لك النوع ديال الخطر، ولكن الا ما داروش تحت منها الاشارات التكمينيه معرف بان هذاك الخطر خصنا نقص من السرعه حتى نفوت هذاك المكان ديال الخطر. كاين البلاكه اللي غتبان لنا هنا اللي تنكونوا في منطقه فيها الجبال وداك الشيء، تيكون يقول لك تساقط احجار من الجبل. يعني هنا العلامه علاش كتعلم على تساقط احجار او وجود احجار على الطريق. الا جاك السؤال تديروا بجوج، تساقط احجار ووجود احجار على الطريق. يعني في هذه الحاله هذه تنولي نقول بان كاين تساقط احجار او وجود احجار على الطريق. غنمشيو نشوفوا الحاله ديال البلاكه اللي غتبان لنا قدامنا هنايا اللي كتدل على ممر على السكه الحديديه. كاينه السكه الحديديه يا اما غتكون بالحاجز يا اما بدون حاجز، يعني بالعساس او لا بلا عساس. غنمشيو نشوفوا هذه دابا هنا تتقول لنا ممر على السكه الحديديه بالحاجز، يعني كاين فيها العساس، كاين فيها لي باريير. كنشوف الباريير واش محذور ولا مهزوز او لا. غنتظر تنشوف الا كان عندي الضوء، الا كان الضوء اوتوماتيك غادي نعرف بان الخضر اللي تيعطيك باش دوز، الا كان بالاحمر عرف الباريير هابط. غنعاود الا كانت السكه ثاني بلا عساس غنعرف بان خصني نرد البال قبل ما نطلع، ديما ننتبه. يعني هنا الفرق. غنعاودو كاينه السكه بالحاجز وكاينه السكه بدون حاجز. ها هي البلاكه ديال السكه بدون حاجز هي هذه. صافي هنا كاين خروج دراجات. بلاكات تقول لي خروج الدراجات، يعني اي خطر يقدر يخرج لك من اليمين ومن اليسار. هنا كاين عندنا بلاكات تحدد لنا مكان كيستعملوه الاطفال، ماشي بالضبط راها مدرسه، غير مكان كيعمروه الدراري الصغار بالدارجه ديالنا كيستعملوه الاطفال او مكان يرتادوا الاطفال. هنا بقات لنا العلامه الاخرى اللي غنشوفوا قدامنا هي العلامه اللي كتحدد لنا انه كاين
ممر الراجلين. ممر الراجلين عنده قاعده تبان لك البلاكه قدام كتعرف بان باقي 50 متر داخل المدينه، خارج المدينه 150. اللي مطلوب منك هو تطبق حق الاسبقيه مع الراجلين. الا كان حاط رجلو في الممر غتسمح ليه، كان طالع في التراطوار غتبقى تسناه، غتنقص من السرعه وتدوز، هو اللي غيبقى يتسناك حتى تدوز عليه يمكن اللي يدوز. الا حط رجلو في الممر ما بقيتيش تسال انت في الطريق. هنا كنكونوا فهمنا الاشارات ديال الخطر. ان شاء الله الحصه القادمه غادي نشرح لكم الاشارات ديال المنع. واللي شاف هذا الفيديو ما ينساش يبارطاجيه مع الاخوان ومع الاصدقاء باش تعمل فائده للجميع. السلام